بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا أعزائي الطلاب، طلاب مادة الفيزياء. معنا اليوم تمرين في قانون فاراداي وقانون لينز معا. نشوف هذا الشكل اللي أمامنا عبارة عن ملف من مربع الشكل يقع في مجال مغناطيسي. خلنا نقرأ السؤال. ملف مربع الشكل من لفة واحدة، إذن عدد اللفات لفة واحدة n تساوي 1. طول ضلعه 2 متر، إذن هذا طول الضلع اللي هو ال. وضع في مجال مغناطيسي كما بالشكل المقابل، بحيث تقع نصف مساحته بداخل المجال المغناطيسي مثل ما هو واضح. تمام؟ إذن النصف فقط هو الذي يقع بالداخل. يحتوي الملف على بطارية قوتها الدافع 20 فولت، إذن هذه الإبسلون تساوي 20 فولت. إذا زادت قيمة المجال المغناطيسي، يعني هذا المجال المغناطيسي زادت قيمته بمعدل 1.347، إذن هذا التغير في المجال المغناطيسي في مدة زمنية قدرها 1.5، إذن هذا التغير في الزمن. إذن لاحظوا قبل ما ننظر إلى الأشياء المطلوبة نتأمل المعطيات. عدد اللفات معنا، طول الضلع معنا. لماذا نحتاج إلى طول الضلع؟ لإيجاد المساحة. طبعا هنا بنحتاج نحفظ المساحات، قوانين المساحات للمربع، للمستطيل، للدائرة والمثلث. تمام؟ إذن الطول ننتبه بالمتر، إذن هو بالمتر فجيد، ما يحتاج إلى تحويل. إذن معانا الطول لإيجاد المساحة، معانا عدد اللفات، معانا التغير في المجال المغناطيسي، ومعانا التغير في الزمن. لكن هنا في شيء غريب وجديد على المسألة، أن أعطاني في داخل هذه الدائرة أو في داخل هذا الملف بطارية قوتها الدافع 20 فولت. تمام؟ خلينا ننظر ما هو المطلوب. محصلة القوة الدافعة الكهربائية في الملف. لاحظوا بما أن هناك تغير في المجال المغناطيسي، إذن لاحظوا هنا تغير في المجال المغناطيسي، إذن راح تنشأ قوة دافعة. إذن أنا أسمي هذه إبسلون 1، القوة الأصلية السابقة الأصلية موجودة في البطارية، والقوة الثانية راح تنشأ في الملف نسميها إبسلون 2. تمام؟ لماذا راح تنشأ؟ لأن هناك تغير في المجال المغناطيسي، طبعا راح تتغير الفيض، راح يتغير، فبالتالي يعطيني قوة دافعة تأثيري ويعطيني تيار تأثيري. إذن مطلوب محصلة القوة الدافعة، يعني يريد حاصل، نقول حاصل الجمع أو الطرح للقوة الدافعة. هذا رمز السيجما اللي هو محصلة، رمز المحصلة. تمام؟ يعني هل راح نجمع القوة الدافعة أو راح نطرحها؟ طبعا اللي يحدد هذا الكلام اتجاه التيار. في هذه البطارية هذا القطب الموجب، إذن هذا هو اتجاه التيار الذي ينشأ بسبب إبسلون 1. ماذا راح يحدث في الدائرة؟ ماذا راح يحدث في الملف؟ لأن المجال المغناطيسي يتغير ويزداد، إذن بما أنه يزداد، إذن في حاجات يحتاج نكتبها هنا. إذن أولا المجال يزداد، ما الذي يتبعه أيضا؟ الفيض يزداد. عادي ممكن نكتب هذه النقاط في المسودة لأنها ترتب لنا أفكار الحل أو التسلسل في الحل. إذن المجال يزداد، الفيض يزداد، إذن سيعقبه تنافر مثل ما هو موجود في قانون لينز. التنافر يا إما N و N أو S و S. لماذا يحدث التنافر؟ لأن هناك زيادة في الفيض وزيادة في المجال وزيادة في الفيض، إذن في هذه المنطقة سيحدث التنافر. طيب وين اتجاه المجال؟ اتجاه المجال إلى الخارج، يعني في المنطقة التي نحن بها بتكون جنوبي، المنطقة التي نحن بها بتكون جنوبي. في الخلف راح يكون خلف الشاشة أو خلف الجهاز أو خلف الصفحة راح يكون شمالي. ليش أستاذ؟ لأن خطوط المجال من الشمالي إلى الجنوبي إلى الخارج، يعني باتجاهنا نحن الشمالي بيكون في الخلف والجنوبي بيكون في الأمام. إذن هذا الوجه يقابل الجنوبي. وين الشمالي أستاذ؟ الشمالي في الخلف. نركز مرة ثانية، أعيد المقطع إذا كان ما واضح. الشمالي موجود في الخلف. لماذا يا أستاذ؟ لأن خطوط المجال
إلى الخارج، يعني من الخلف إلى الأمام باتجاهنا نحن، فالشمالي في الخلف ونحن نكون جهتنا الجنوبي. أتكلم عن المجال الأصلي. طيب هذا الوجه يقابل الجنوبي. بما أنه يقابل الجنوبي وهنا سيحدث التنافر، إذن هذا الجنوبي يتنافر مع الجنوبي، إذن هذا الوجه سيكون اس. تمام. وبما أنه اس، إذن نرسم سهمين عند الاس لتحديد اتجاه التيار. إذن التيار الجديد الناشئ راح يأخذ هذا الاتجاه، لأن نحن قلنا تنافر، وعلشان نحدد اتجاه، عفوا قلنا تنافر، وعشان نحدد اتجاه التيار نرسم القطب الجنوبي لأنه تنافر اس مع الاس، ونرسم أيضا سهمين عند الاس للدلالة على اتجاه التيار. إذن هذا السهمين يكونوا في نفس الاتجاه، وهذا السهمين يكونوا في نفس الاتجاه، يدلنا على اتجاه التيار الحثي. إذن هذه الآي الناشئة هنا الآن هي I2، تمام، وهذه الآي السابقة هي I1، فبالتالي هنا الآن راح ينشأ تيار حثي. الآن معي قوتين دافعتين، القوة الأولى بسبب البطارية، والقوة الثانية بسبب الزيادة في المجال المغناطيسي. الآن نحن نوجد قيمة الإبسلون 2. خلينا نكتب القانون قبل. إذن إبسلون 2 تساوي سالب n، تمام، دلتا فاي على دلتا تي. تمام. طيب نحتاج نوجد الدلتا فاي، الدلتا تي معطى والان معطى، فنوجد نحن دلتا فاي. دلتا فاي راح يساوي دلتا بي مضروبة في الايه. اذا نحتاج نوجد المساحة. خلاص نوجد المساحة. اذا المساحة راح تساوي الضلع في نفسه، لانه مربع، لانه مربع فالضلع في نفسه، فراح تساوي 2 في 2، راح يعطيني 4 متر تربيع. هذه هي مساحة هذا المربع. لكن ننتبه جدا، نقطة مهمة، المساحة الواقعة في المجال هي نصف المساحة وليست كاملة، فبالتالي إذن أسميها A شرطة، راح تساوي A تقسيم 2، لأن نصف المساحة مثل ما هو واضح. إذن A على 2 راح تساوي 4 على 2، راح تساوي 2 متر مربع. إذن نحن الآن أوجدنا الإيه، نوجد الدلتا فاي. إذن الدلتا فاي راح تساوي دلتا بي ضرب الإيه. الآن الدلتا بي معطاه في المسألة 1.347. إذن 1.347 هذا التغير في المجال المغناطيسي ضرب، لأنه زادت هذه القيمة، زادت، واضح هو كتب هنا زادت، ملاحظين؟ فبالتالي 1.347 ضرب المساحة اللي هي 2. الآن نضرب الاثنين في بعض ونوجد قيمة الدلتا فاي، ونعوضها في معادلة الإبسلون لإيجاد القوة الدافعة التأثيرية. إذن 1.347 في 2 راح يساوي 2.694 ويبر. تمام. إذا نحن أوجدنا الآن قيمة الفيض. هنا سأكمل في هذه المنطقة عشان المساحة. إذا الإبسلون الآن راح تساوي سالب n. كم عدد اللفات؟ عدد اللفات أعطاني لفة واحدة، إذا 1 ضرب دلتا فاي حصلنا عليها اللي هي 2.694 2.694 وبر، تقسيم دلتا تي اللي هي 1.5. إذن القوة الدافعة نقسم هذا المقدار اللي حصلنا عليه تقسيم 1.5،
راح يعطيني 1.796. طبعا فولت، 1.796 فولت. الفكرة في المسألة التغير في الزمن معطى، عدد اللفات معطى، التغير في الفيض جبنا، المساحة ثابتة، لكن ننتبه أن المساحة ليست كل مساحة المربع، إنما نصف المساحة، فبالتالي جبنا المساحة وقسمنا على 2 وضربناها في التغير في المجال المغناطيسي 1.347 وحصلنا على التغير في الفيض 2.694 ويبر. عوضناها في قانون القوة الدافعة التأثيرية وحصلنا على 1.796 فولت. إذن هذه إبسلون 2. طيب إذا الآن نحن معانا إبسلون 1 ومعانا إبسلون 2، نحتاج نتأكد من المحصلة. المحصلة قلنا حاصل الجمع أو حاصل الضرب. الآن هل هو حاصل الضرب أم هل هو حاصل الجمع أم حاصل الطرح؟ كيف نعرف ذلك؟ لاحظ في الاتجاه التيارات، اتجاه التيارات متعاكسة. إذا القوة الدافعة التأثيرية وكأنها تكون معاكسة للقوة الدافعة الأصلية. لماذا؟ من اتجاه التيار I2. فبالتالي نقول حاصل الجمع راح يعطيني إبسلون 1 ناقص إبسلون 2 وراح تساوي إبسلون 1 معانا 20 وإبسلون 2 1.796. إذن راح نحصل على نطرح 18.2 بالتقريب. إذن 18.2 بالتقريب. طبعا الوحدة هي الفولت. إذن المطلوب المحصلة مجموع الاثنين سواء بالجمع أو بالطرح. لكن ليش نحن طرحنا؟ لأن القوتين عكس بعض. الدلالة على ذلك اتجاه التيارات في الملف. الاتجاه I1 هو مع الإبسلون 1 والاتجاه I2 مع الإبسلون 2 اللي هي القوة الدافعة التأثيرية. وبهكذا نكون جاوبنا على الجزئية ألف. ننتقل إلى الجزئية باء. التيار المار في الملف. إذن مطلوب قيمة التيار. طبعا صح معي نحن معنا تيارين، لكن في النهاية بناخذ محصلة التيارين، أي أن الآي 2 راح تختفي. الآي 2 راح تختفي. لماذا تختفي الآي 2؟ لأن القوة الدافعة في الدائرة، القوة الدافعة في الدائرة اللي هي الإبسلون 1 راح تتغلب على الإبسلون 1 الإبسلون 2. فنقول هنا خلاص نحن معانا فرق الجهد الدائرة الآن. هذه 18.2 تعتبر فرق جهد الدائرة اللي هي الإبسلون، أنا بسميها إبسلون شرطة. إذن إبسلون شرطة تساوي 18.2. الآن لإيجاد التيار المار في الملف أعطاني المقاومة، إذا كانت مقاومته تساوي 3 أوميجا. إذن تعويض مباشر I تساوي إبسلون شرطة تقسيم الآر. طبعا إبسلون شرطة هي المحصلة 18.2 تقسيم 3. إذن الآي راح تساوي إذن 18.2 تقسيم 3 راح يساوي 6.1 بالتقريب، 6.1 أمبير بالتقريب. إذن وهكذا نكون جاوبنا على الجزئية باء. إذن فكرة المسألة أن هناك قوتين دافعتين في هذه الدائرة. القوة الأولى بسبب البطارية، والقوة الثانية بسبب التغير والزيادة في المجال المغناطيسي. كيف حددنا اتجاه التيارات؟ لأن ماذا يحدث للمجال؟ المجال يزداد. لأن المجال يزداد إذن سيكون هناك تنافر. لأن هناك تنافر واتجاه المجال إلى الخارج، إذن جهتنا نحن بيكون جنوبي وفي الخلف شمالي. هذا الوجه قلنا هو يقابل الجنوبي وبالتالي سيكون جنوبي لأنه تنافر. إذن هذين السهمين يشيران إلى اتجاه التيار
التأثيري، ننتبه، التأثيري نتيجة التغير في المجال المغناطيسي. ولأن القوتين متعاكستين خذينا المحصلة وحصلنا على 1.796، وفي النهاية إبسلون شرطة هي محصلة القوة الدافعة باتجاه البطارية مع البطارية في هذا الاتجاه. الآن وش عملنا؟ أوجدنا معنا الإبسلون ومعنا المقاومة، جبنا شدة التيار المار في هذا الملف. وهكذا وهذه هي فكرة هذه المسألة. إذا كانت الفكرة واضحة أعطوني ملاحظاتكم وشاركوا بها زملائكم، وإذا كان عندكم أي استفسارات ضعوها بالأسفل. وإلى الملتقى في مقطع آخر، وبارك الله فيكم.